السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شاهد تضامن لاعبي البطولة الوطنية الجزائرية مع يوسف عطال بعد محنته الأخيرة ودخوله السجن وخروجه الحمد لله في فرنسا، من ضمنهم بالخيثر واللاعب الدولي الشهير عدلان قديورة. C'est grave ce qui lui arrive et إن شاء الله ça va s'arranger. Oh, c'est incroyable ce qui lui arrive. يوسف عطال كما نقولوا هو احنا كامل les joueurs و les Algériens وكامل المسلمين رانا معاه. واش راح نقول لك، ان شاء الله ما يكون غير خير. وين جانا خبر باللي كما نقولوا خلاص راهم déjà طلقوا، احنا رانا كامل مع اللاعب هذا وكامل متضامنين معاه، وان شاء الله ربي ينصر اخواننا في غزة ان شاء الله. والله القضية تاعو يعني قضية تاع كل الجزائريين، كل المسلمين، لانه يوسف ما دار حتى حاجة اللي تدعم العنصرية ولا تدعم اشياء اخرى. يعني هو ابسط الاشياء دارها، قام يعني باش يتضامن مع اخواننا في غزة وفي فلسطين. نظن باللي راه مظلوم، اللي لازم يتدخل في هذه القضية لازم عليه يتدخل، لانه اللاعب ما دار والو، وان شاء الله ما يكون غير الخير ان شاء الله.